وسهلا احبائي. اليوم فيديو جديد مع وصفه جديده. غادي نشارك معكم وجبه صيفيه 100%. حضرت فيها الفلافل ساهلين ماهلين دغيا كيتصايبوا وما كياخذوش لنا الوقت بزاف. رافقتهم واحد الشكل ديال البطاطا اللي رائع لذيذ، وصايبت الخبز الهندي الشاباتي اللي ما كياخذ الوقت في التحضير ديالو بزاف. ما فيش الخميره، يعني ما كيحتاجش نخليوه يخمر وما كيحتاجش تليك بزاف. الى عجبكم المحتوى اللي كنقدم ما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد. غادي نتمنى لكم فرجه ممتعه ونخليكم مع المقادير والطريقه. اول حاجه غادي نبدا بها هي الخبز الهندي الشاباتي. المقادير ديالو غادي نحتاجو 20 غرام ديال الدقيق الابيض الفورس اللي مغربل، 100 غرام ديال الفينو، نص كاس صغير ديال العنبه الماء بارد، غادي نحتاجو نص معلقه صغيره ديال الملحه اولا على حسب الذوق. هادو هما المكونات ديال الخبز. هاد المقادير كيخرجوا لنا 4 ديال الخبزات. اللي بغات تحصل على اكثر يمكن لها تضاعف الكميه. بالنسبه للطريقه سهله بحال اي خبز. غادي نبداو بالنواشف هما الاولين، غادي نخلطوهم مزيان مع الملحه وغادي نبداو نضيفوا الماء اللي بارد غير بشويه بشويه حتى نحصلوا على واحد العجينه اللي رطبه كتكون خفيفه، وغادي نخليوها ترتاح واحد 5 ديال الدقائق. ما غاديش ندلكوها في المرحله الاولى، غير غادي نجمعوها وغادي نخليوها تقريبا واحد 5 ديال الدقائق ترتاح. من بعد غادي ندلكوها مزيان. من بعد ما رشينا سطح العمل بالدقيق تقريبا غادي ندلكوها واحد 5 حتى ل 8 ديال الدقائق حتى تولي رطبه. غادي نقطعوها 4 ديال القطع وغادي نشكلوهم كويرات. من بعد غادي نرشوهم مزيان بالدقيق الابيض اللي مغربل. هاد المرحله هذه كيحتاجوا الدقيق واحد شويه، وغادي ناخذوا مباشره كل كره وغادي نحاولوا نبقاو نسرحوها بالمدلك مزيان. خصها تكون رقيقه بزاف، السمك ديالها تقريبا واحد 2 مليمتر. دائره كنسرحها مزيان، كنحطها فوق واحد المنيدل حتى كنكمل الكميه كلها اللي عندي. هذا هو الشكل اللي خصنا نحصلوا عليه على هذا القياس. غادي نفضها مزيان. ملي كنسالي الكميه كلها كناخذ واحد المقيله اللي كنسخنها مزيان كتكون ما كتلصقش، وكنبقى نطيب فيهم بحال الشكل ديال البطبوط غير كيبقى يتنفخ واحد شويه. كنقلبوا الجهه الثانيه كما كتلاحظوا كيبقاو يتنفخوا واحد الفقاعات صغار. من بعد كنقلبوها للجهه الثانيه حتى هي كتبدا تنفخ، وكنبقاو نقلبوها حتى كتنفخ معنا. غير كتنفخ كنحيدوها من المقله وكنوضعوها مباشره فوق من البوطه الراس صغير على نار مهيله باش هكا كتبقى تحمر لينا واحد شويه تقريبا دقيقه على كل جهه باش هكا كتجينا بحال اللي راها طايبه على العواد. غادي نبقى مستمره كل قطعه كنكملها كتنفخ ليا كنردها الفوق من البوطه حتى كنكمل 4 ديال القطع اللي عندي. ودابا نبداو نصايبوا الفلافل اللي غادي نحتاجو فيهم معلقه كبيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال الابزار، الملحه كتبقى على حساب الذوق، وهنايا كيبقى اختياري خديت واحد شويه ديال السودانيه اولا فلفله حاره. عندنا 500 غرام ديال الحمص. من بعد ما رقدته ليله في الماء حتى رطاب، من بعد كنصفيه مزيان من الماء، ما خصوش يبقى فيه حتى قطره ديال الماء. غادي نحتاجو بصله متوسطه، ما ديروش كبيره بزاف باش هكا ما تطلقش لكم الماء في منين تحكوها ولا منين طحنوها. غادي نحتاجو قزبر ومعدنوس وجوج ضروسات ديال الثومه. غادي ناخذوا هاد المكونات كلهم وغادي نطحنوهم مزيان مع بعضياتهم.
من بعد ما كنطحنوهم كنحصلوا على هذا الشكل هذا كيتجمع لينا في اليدين. دابا غادي نضيف واحد 2 معالق كبار من لا شابلور. الدور ديالها كتشرب لينا الماء الا كان باقي زايد. الا درنا مثلا شي بصله كبيره اولا الحمص ما نشفش لينا مزيان من الماء، هاد لا شابلور كتشرب كاع السوائل اللي بقاو باش هكا ملي نبداو نقليوهم ما غاديش يتفرتسوا لينا. غادي نخليها ترتاح وغادي ندوز نصايب دابا الوصفه الثانيه. بالنسبه للوصفه ديال البطاطا غادي ناخذ واحد الكميه ديال البطاطا. من بعد ما غادي نقيوها غادي نغسلوها مزيان وغادي نحكوها في الحكاكه على هذا الشكل هذا. بالنسبه ليا خديت 3 ديال البطاطات متوسطين. ملي غادي نسالي غادي ناخذ هذيك البطاطا اللي حكيت وغادي نعصرها مزيان حتى نتخلص من الماء اللي فيها، خصها تكون ناشفه. بالنسبه للماء غادي نحتفظ به كنخليه باش هكا كنطبقو كوصفات طبيعيه للبشره ديالي، خصوصا المنطقه تحت العينين اللي كتكون سوداء. النشويات اللي في البطاطا كيحيدوا لنا السواد ديال هذيك المنطقه، اولا البشره الدهنيه اللي فيها حب الشباب اولا لي تراس ديال حب الشباب. النشويات اللي في البطاطا راه مزيانين لهاد النوعيه ديال البشره. كتبقى هذه كحيله اللي بغات تستافد في حالي. بالنسبه للوصفه ديال البطاطا غادي نضيف ليها شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، 2 دروس ديال الثومه اللي حكيتهم. غادي نضيف لها واحد الكميه ديال الموزاريلا اللي محكوك. كتبقى هذه اختياريه، يمكن لكم تضيفوا حتى شويه ديال القزبر ومعدنوس مفرومين، انا ما ضفتوش. بالنسبه ل3 ديال البطاطات متوسطين غادي نضيفوا لهم 2 حتى 3 ديال البيضات. هادو هما المكونات ديال الوصفه. من بعد غادي نخلطوهم مزيان. مباشره من بعد ما خلطناها كنكونوا سخنا الزيت مزيان وكنقصوا من الحراره كنخليوها متوسطه. كناخذوا واحد المعلقه كبيره هي اللي غادي نشكلوا فوق منها هاد العشيشات ديال البطاطا اللي غادي نصايبوا. هاد الشكل ديال البطاطا كيبغي السرعه شي شويه، حيت كل ما بقات البطاطا كل ما كتطلق الماء ديالها وكتعذبنا ملي كنبغيو نشكلوا هاد التشكيل هذا. كل وحده كنشكلوها كنحطوها نيشان فوق من الزيت باش كتقلى. المره الاولى ما كنقربوش ليها، غير كنوضعوها وكنخليوها حتى كتطلع للفوق. عاد كنبقاو نقلبوا فيها. هذيك الساعه ما غاديش يخسر لينا هذاك الشكل اللي بغينا. غادي نبقى مستمره حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي حتى كتحمروا من الجناب بجوجهم. عاد كنحيدها من فوق من الزيت. كتجي رائعه ولذيذه هاد الوصفه هذه وشي حاجه اللي مختلفه على الفريس اللي كنديرو ديما. ودابا غادي نشكلوا فلافل. التشكيل ديالهم ساهل بسيط ما كياخذيناش بزاف ديال الوقت. عندنا 2 ديال الاختيارات، يا اما ناخذوا معلقه كبيره ونشكلوهم عليها على هذا الشكل البيضاوي، طريقه سهله وبسيطه، اولا ناخذوا كويرات صغار ونبسطوهم واحد شويه باش كيجيونا متساويين. كناخذوا يدينا كنشكلوا بحال حرف السي على هذا الشكل اللي موضح عندكم في الفيديو، وكنقادوهم باش هكا كلهم كيجيو نفس العبار وكيجيو مقادين. طريقه بجوجهم ساهلين، كيبقى مساله ديال الاختيار وصافي. كنبقى مستمره حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي. نص كيلو ديال الحمص خرج لينا هاد الكميه هادي. كما كتشوفوا عندنا 2 شكيلات، شكل بيضاوي وشكل دائري، بجوجهم كيجيو زوينين. اللي بغات طيبهم كلهم دابا يمكن ليها، واللي غادي تحتفظ بهم في المجمد بحالي. هاد الحيله هذه هي اللي كندير. كناخذ واحد الصحن اللي كندخلوا المجمد، كنوضع كل قطعه بوحديتها. كنوضع الصحن في المجمد تقريبا واحد 8 حتى ل 12 دقيقه بما كل قطعه قبطات راسها مزيان. عاد كنحولهم لاكياس بلاستيكيه باش هكا كنحافظ على نفس الشكل اللي بغيت وما كيتلاصقوش ليا مع بعضياتهم. ملي كنبغيهم كنجبدهم بواحد الساعه قبل، عاد كنوضعهم في الفران اولا كنقليهم. الطهي كما قلت لكم عندكم 2 ديال الاختيارات، يا اما تقليوهم بحال الطريقه اللي قلينا البطاطا من قبل في الزيت، كنسخنوها مزيان ونقصوا من العافيه ونخليهم يتحمروا مزيان، اولا ندهنوهم بالزيت من الجهتين وندخلوهم الفران اللي مسخن من قبل على حراره 180 درجه لتقريبا واحد 30 دقيقه بين ما تحمروا وطابوا لينا مزيان.
بالنسبه للصلصه اللي غادي نرافق بها فلافل، غادي علبه ديال ياغورت مسوس، حكيت فوق منها واحد شويه ديال الكورنيشو، شويه ديال الدروساس ديال الثومه، غادي نضيف لها شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، وغادي نضيف ليها كتبقى هذه اختياريه صلصه ديال الطحينه اللي كتواتى بشكل كبير مع الفلافل. كناخذ منها 2 معالق كبار، اللي ما متوفراش ليه يمكن له ما يضيفهاش. غادي نخلط هاد المكونات مع بعضياتهم، وها الصلصه غادي تكون واجده. كتكون هذه هي النتيجه ديال خبز الشاباتي، كيجي رائع لذيذ بزاف وسهل كما لاحظتوا، رطب كيشهي. غادي ناخذ شويه ديال الصلصه اللي صايبنا، غادي ندهن بها هذا الخبز هذا. غادي ناخذ واحد شويه ديال المطيشه اللي قطعتها على شكل طولي، شويه ديال الخس، شويه ديال البصله، وغادي ناخذ فلافل اللي كيجيو محمرين على هذا الشكل هذا، وغادي نعاود ناخذ الصلصه من الفوق، وشويه ديال الزيتون الخضر، والساندويتش كيكون واجد. اللي بغات تطويه دابا على شكل ساندويتش، اولا اللي بغات تقدموه بحال الشكل اللي غادي نقدم. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال الفلافل اللي قدمت معكم اليوم مع البطاطس اللي كيجيو رائعين. بهذه الطريقه هذه غير جربوها غادي تعجبكم. غادي نكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم وتجربوا الوصفات اللي شاركت معكم. خبز الشاباتي اللي كيجي رائع بزاف، الطاطا اللي صايبناها بشكل جديد، والفلافل اللي معروفه بالمذاق ديالها الرائع بزاف. وجبات صيفيه 100% باش هكا نخرجوا شي شويه من الروتين. وصفات دغيا كنصايبوهم، يمكن لينا حتى نديهم معنا للبحر اولا البيكنيك. كنتمنى من الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. غادي نخليكم في امان الله الى الفيديو الماجي ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف.